السلام عليكم اخوات، كنتمنىكم تكونوا مزيانين. اليوم جيت نشارك معكم تطبيقي لواحد الملاقيه في القفطان، كتجي روعه وكذلك تطبيقها سهل وكتطلع بسرعه. كنتمنى تعجبكم وتطبقوها. بدايه في هذا التطبيق غنحتاج خيط ديال الميله او اي خيط متين، وغنحتاج العقيق المهرس اللي هو في اللون الذهبي، وكذلك غنحتاج العقيق ديال البيرلا اللي كتكون في الخيط اللي هو اللون الأخضر واللون الأبيض. اللون الأخضر هو الحجم 1 واللون الأبيض هو حجم 2. من بعد ما كنعقد الخيط من واحد الاتجاه، كندخل الخيط من أسفل ديال الثوب وكندير غرزة كما هو مبين في الفيديو. من بعد ما كنثبت الخيط على الثوب كما هو مبين في الفيديو، كناخد العقيق بهذا التسلسل. كناخد عقيقة ديال المهرس، عقيقة ديال بيرلا، عقيقة ديال المهرس، بيرلا حجم 2، ثاني عقيق مهرس، عقيقة ديال بيرلا، عقيق مهرس. كندير غرزة في الجهة المقابلة وكندخل الخيط في الثوب مسافة نصف سنتيم أو أقل. ومن بعد ما كندخل الخيط في الإبرة مسافة نصف سنتيم، كندير غرزة فوق الثوب وكناخد عقيقة ديال مهرس، عقيقة ديال بيرلا، عقيقة ديال مهرس، وكندخل الإبرة في العقيقة البيضاء اللي هي البيرلا حجم 2. ثاني هنا كندير نفس العقيق اللي في الجهة المقابلة كنديرو في الجهة الأخرى، وكندير غرزة في الثوب وكنحافظ على نفس المسافة السابقة. من بعد ما كندير غرزة في الثوب، كندخل الإبرة في العقيقة الأخيرة اللي هي العقيقة ديال المهرس، وكناخد العقيقة الخضراء، العقيقة المهرس البيضاء، المهرس البيضاء، وكندخل الإبرة في العقيقة ديال المهرس. كندير غرزة في الثوب باش كتثبت لي الشكل ديال الملاقية، وكندخل الإبرة نفس المسافة السابقة اللي هي نصف سنتيم، وكندير غرزة في الثوب وكناخد نفس العقيق السابق. كناخد عقيقة ديال المهرس، عقيقة خضراء، عقيقة ديال المهرس، وكندخل الإبرة في العقيقة البيضاء. من بعد ما كندخل الإبرة في العقيقة البيضاء، كناخد نفس العقيق اللي درت في الجهة الأخرى كنديرو في الجهة المقابلة، وغنبقى ماشية بنفس الطريقة حتى غنكمل الهبطة ديال هذا القفطان. غنخليكم مع التتمة، واي استفسار مرحبا بكم في الكومونتيرات، راه كنجاوب على جميع التساؤلات ديالكم. وغادي نرجع معكم باش نشارك معكم التطبيق ديال التدراس المناسب لهذا الشكل ديال الملاقيه.